جبت لكم ابن وصفه تاع sablé prestige للعيد. تبعوا معايا الوصفة واذا عجبتكم بارطاجيوها مع احبابكم وما تنساوش j'aime و commentaire. عندنا كاس كاوكاو محمص ومرحي وكاس غاتو القعدة ولا بيمو و200 غرام شوكولا بيضاء، يعني كانت عندكم دادا ولا المرجان ولا انا كانت عندي التاج درت بيها ودابت لي facilement هايلة، même البنه بنينه. ديروا 4 مغارف كبار زيت ونزيدو نضيفو واش رحينا، يعني كاوكاو، كاس كاوكاو وكاس غاتو. ونشوفوا هاد القوام هذا لازم يكون خفيف، ما لازم يكون ثقيل. ما تنساوش ديروا capture d'écran لهذا ال moule. انا هذا هو ال moule اللي خدمت به، ويعني ماشي مشروط عليكم ال moule silicone اللي كان عندكم ديروا به. يعني انا هذا فاش عجبني شباب وما يرفدش بزاف la farce. انا المقادير هذه اللي مديتها لكم دارت لي 15 حبه حتى ل 17 حبه، وفارسيتهم تاني ب chocolat à tartiner بوينو. نتوما لا كانت عندكم اوبتيلا ولا الماكسون ديروا بلي كانت عندكم. العجينة تاع الصابلي درت 70 غرام مارغرين و20 غرام sucre glace مع صفار بيضاء و la vanille، bien sûr ما نساوهاش la vanille، و20 غرام كاوكاو مرحي عفوا، و20 غرام مايزينا، ونلموها بالفرينه. يعني اي عجينه صابلي كانت عندكم ديروها. انا مديت لكم هاد المقادير هادي ل 15 حبه. ونروحوا la décoration اللي راهي رايحة تكون اختياريه، يعني كيما تحبوا نتوما ديكوريوه. انا ديكوريتو بالاحجار هادو تاع شوكولا وزدت لهم الورد هذا، صراحة جاو تحفة الله يبارك، عجبني بزاف. نعطيكم ملاحظة برك، سيو لموها ب sucre diamant ماشي بالجلوكوز باش ما يسيلكمش على الجوانب. وخلوا لي رايكم اذا عجبتكم هاد الوصفة هذه. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.